ورحمة الله وبركاته. معكم من قناة كيمو ان ذا جيم. فيديو النهاردة هنلعب لعبة تشاتشل، واللعبة ديت طبعا كان اليوتيوبر بيلعبوها زمان. وانا بقلب في جوجل بلاي طبعا لقيتها، قلت ليه ما صورهاش. ف يلا بينا نبدأ ونحاول نصحي الكائن الكسلان ده. نصحيه بالمنبه؟ لا، ازاي؟ ما ينفعش. نصحيه بالفيل؟ ده ما ينفعش. امم صاحبي البتاع ده واضح انه ما ينفعش. طيب انت كنت لابس طاقية. نجرب العصفور. حلو، منبه. نجرب ذاته. يعني نفس حاجة على الأغلب. ايه ده؟ ايه ده؟ فيه ايه؟ اه، عليه. ضاع ولا ايه؟ اه، يلا. كده صحناه. صح النوم. جرز يعني. كله يلا. اه، العملاق جاي ياخدها بقى. فلوس ايه؟ بتاعتي. تصدق بقى انت عملاق قليل الادب. ايه ده؟ فيه ايه يا عم؟ بنهزر معاك. يا عم بنهزر معاك يا عم. طيب، الفراغ. هاتها. لا صرصار. ولا ده ايه ده؟ هاتها. هات. هات. نرجع لورا. ايه ده؟ بيمشي ورايا. روح الناحية التانية. هات هات هات. الله، صرصار يا عبيط. بيت. عم انت هتذلنا بقى. عايزين ناكل الكاس بتاعنا في سلام. مش لازم يعني كده. نطلع. هات. مم، نزوق الشجرة ولا نستخدم حركة النينجا؟ نستخدم حركة النينجا. ايه ده؟ طلع نينجا بجد ولا ايه؟ هات. هات. هاتها. الشجرة هتقع. يس. بسرعة قبل ما الصرصار يجي. لا، جه. مش بتاعتك على فكرة، يعني طعمها وحش. سيب يا عم انت بلغتك الغريبة دي. ايه ده يا عم؟ مش الشجرة كانت تقيلة من شوية؟ هات. ومين الطبق ده كمان؟ سيب. ما هو بيتفرج علينا كده ليه؟ ده عايز ايه ده؟ خدع حرامي. اتكلم معاه. نتكلم معاه. ممكن تجيبها. مش دي. هطلع فوق. اقدر اكلم الكائن ده. نكلمه. يطلع فوق. طب نرميه. ايه ده؟ احنا اللي طلعنا فوق. نروح هنا. ننزل تحت، ننزل تحت وتحت. ايه بتاع ده؟ هات تطلع دي.
بين القوة. نرجع الديك زي ما كانت. ايه ده؟ ممكن يساعدنا؟ هيشيلها ولا ايه؟ هيحفر. حلو. نطلعها كده ولا ايه؟ نطلعها. نستخدمها هنا. يلا هات شدها. نطلع فوق وننزلها. انزل. يلا. صورة حرام يسيب. هاتها. تعطير ده ولا ايه؟ ايه ده؟ في ايه؟ ايه الهبل ده؟ يلا بينا على المرحلة اللي بعدها. هاتها. تعالى. تعالى هنا صرصار. سيب. بتاعتي. ايه ده؟ ضفدع واخدها. ولا سلايم ده ولا ايه؟ ممكن ايه بقى؟ ننط فوق. نرميه عليه. نرميه. الام يا غالي. انت بتخضني. تعال. ايه ده؟ خيار جديد. اطلع فوقه كده. بجد؟ هترميه؟ ايه ده؟ في ايه ده؟ انت اكلته؟ مش الدرجات دي يا عم. اه انت بقيت نفسه. هاتها حرامي. عصافير اهو. انت عصفور ده. تعالى. نركب العصفور ده. ايه ده؟ ايه ده بجد؟ ايه ده؟ بس ده كبير شوية. شويتين. كنت جبت الصغير. حلو. ايه ده؟ في هو يعلم من السلايم ده. خلاص يا جماعة، مش كده. عايز اعدي. بتاع ده بطيء قوي. ايه ده؟ ايه ده؟ في ايه؟ ايه علم السلايم ده؟ بقى محتاج جناح عليهم هما بيطيروا. واضح ان الجاذبية مش موجودة. يا ريتني مركبتك انت. محمد ده. تقول كده ليه؟ انا هتعمل. خلاص يا جماعة، خلاص استهدوا بالله. استهدوا بالله يا جماعة، عايز اعدي. عادي من فوق يا عم. ايه ده؟ ليه يا عم كده طيب؟ يا عم عايز اعدي بقى. لما اخترتك. اخيرا. ايه ده يا عم؟ انت عايز تبلعني؟ ايه؟ حد فيكم بقى يبلعني؟
واو، احلام العصر. نطير. هو ايه ده؟ هنفضل نطير لحد امتى؟ استاذنا، ممكن اعدي؟ ممكن اعدي؟ طيران بيه بطيء قوي اخيرا. ده البص ده، ده البص ده ولا ايه ده؟ هنواجهه؟ هينفخ علينا ولا هيعمل ايه ده؟ هيطيرنا؟ يا عم، قلة الاحترام دي، إيه المعاملة دي يا جدع؟ يلا بينا. هاتها هاتها بسرعة. سيب. بتاعتي. بتاعتي. ايه ده؟ ايه؟ دي مش كانت بيت كده ليه؟ ايه ده؟ يعني هي طلعت فخ؟ امال فين الاصلية؟ ايه ده؟ طيب هل احنا يعني نكون ناس طبيعيين ونروح على البتاع اللي على الشمال دي؟ مم. تفكير ذكي. نجرب. او طلع تفكير غبي. طب نروح نشوف الحلزونة. نعمل ايه ده؟ اه، ازيك؟ عامل ايه؟ الحمد لله. انا كويس. ممكن تجيبها لي؟ راح فين ده؟ اطلع. ايه ده؟ معيش فلوس. هو اجيب فلوس منين طيب؟ امم اطلع. ايه ده؟ العب دي. حادي بادي، يلا. طب حلوة دي ولا ايه ده؟ هم. ايه ده؟ نعمل بيه؟ ايه ده؟ انا عرفتها. ايه ده جاب اللعبة دي هنا؟ نعمل ايه؟ اوكي، لازم اخد لون عشان انط فوق. موته. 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 يلا. كده خلصنا. يلا بينا. ايه ده؟ في إيه؟ في كمان؟ هو. موته. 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 ايه ده؟ ده بينط. معلش لو سمحت. ايوه. شكرا. اللي بعده ايه ده؟ ايه ده؟ في ايه؟ موت. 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 وانت أنت كمان. موت. اللي بعده. دبل كيك. في حد تاني؟ اخيرا ما عادش فايق. ايه ده؟ ده البص. ايه ده؟ المفروض احنا نواجهه. تعال.
ايه ده؟ انا بعمل ايه؟ تعال. هات اللون الاحمر. ايه ده؟ فيه إيه؟ تعال. يا عم ايه ده؟ مش عليا. ايه ده؟ فيه إيه؟ طب اهو. تعال هات. تعال. ايزي قتلناه. هات بقى الفلوس اللي معاك. احنا كده فزنا واخدنا الميدالية. حلو. هات الكيكة. الكيكة لو سمحت. عايز الكيكة. اهي معايا. هات. هتعمل ايه دي؟ ايه ده؟ انا بقيت كبير كده ليه؟ هات هات. تعرف تجيبها طيب ولا ايه؟ ايه ده؟ في ايه؟ انا بقيت مربع. اه يا عم انت بتقولنا ليه؟ طيب. نعمل ايه؟ محتاجين بقية الحاجات على الاغلب. طيب اظن كده كفايه لحد النهارده. فاتمنى يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوش تضغطوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. واكتبوا لي في الكومنتات ننزل حلقه كمان عن اللعبه دي. الصراحه اللعبه مستمتع فيها. بس سلام.